السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ وياكم اباذر من قناة AH9X. القناة جديدة وهذا اول فيديو، فيديو تعريفي لقناتنا الجديدة. طبعا راح يكون اكو نشر، اكو جدول للنشر كل يوم، او مو كل يوم، بين يوم ويوم الساعة ب2 الظهر راح انزل لكم فيديو. بين يوم ويوم ب2 الظهر ينزل لكم فيديو. طبعا هسه راح ادخل game solo Egg Wars وراح اشرح لكم بيه عن القناة شوية. طبعا القناة راح تقدم لكم محتوى gaming فقط، متنوع، كل الالعاب، يعني عندنا العاب ال Souls، العاب التختيم، وبالاخص راح يعني تكون اللعبة الاساسية لهذا القناة لعبة ماينكرافت. راح نلعب لكم سلاسل تختيم من ماينكرافت، مثل سيرفرات، والعب لكم حرب البيض او الحروب اللي موجودة داخل كيوب كرافت، سيرفرات هاي بيكسل، وهذين السيرفرات كلهن نلعب لكم بيها. من بداية راح اشرح لكم اسم القناة. طبعا الاسم يبدأ بحرف ال A وهو اول حرف من اسمي اباذر، والحرف الثاني هو حرف H اللي AH. ال H هنا قصد به اول حرف من اسم والدي حسين، يصير اباذر حسين، انا سويته AH. طبعا اخوان، وال nine رقم لاعبنا المحترم كبير ايمن حسين، فضفته كذلك لان هو هم عنده شعار. وكذلك عندنا بعد ال X يدل على ال gaming، انا ما ضفت اي لمسة على ال gaming غير شو اسمه، غير حرف ال X، يعني اسمي غريب شوية بهاي القناة. فان شاء الله تونسون ويانا. هسه راح نلعب لكم game solo. الشكل الثاني كذلك. هذا الفيديو من ينزل لكم بعدها التزام شبه يومي، يعني قلنا بين يوم ويوم ينزل لكم فيديوهات العاب، يعني اكيد ضمن ان شاء الله ما نقصر وياكم. انتظرونا بكل جديد من هذا ال game، وان شاء الله يعجبكم المحتوى. وانا شرحت لكم ليش اجى هيك اسم وشلون صار هيك الاسم، فما بقى بعد شي نشرح لكم عليه. استمتعوا ويانا بال game. راح اترك صوتي وياكم خلال ال game افضل، واعتقد انه افضل. عندكم ملاحظات او العاب تحبون نلعبها او شيء من هذا القبيل، من مصطلحات جديدة، سونا لا بس اكتبوا التعليقات، احنا نجربه وننزل لكم اياه. يلا هسه اللي راح نروح لو جاي عليه الدور ومال green او ال purple. purple ما اعتقد اكو عنده purple. انا افضل انه هيك نكسر هون. راحت بيضة الساين، كسر البنك، لان انا راح اكسر بيضة الساين. يعني مو سالفة غدر ومو غدر، يعني عجبتني. سلمي لا، مع الأسف يعذرون على الموت اللي متناها، لكن لا بأس، لا بأس، فيديو جديد بالقناة. أتمنى تشاركون القناة، بس نعرف لأن احنا بالبدايات بعدنا. تستمتعون، إذا عجبكم المحتوى خلوا like، يعني ما راح تخسرون باختصار، بلاش ترى ال like اخوان. الفيديوهات حسب ما قلت لكم تنزل الساعة 2 الظهر بين يوم، تنزل كل يومين. أعتقد التنزيل اليومي يكون متعب، لا اعذرونا من هالناحية هاي. ال pink اخوان، ال pink جلاد ال pink اخوان، لكن مع ذلك. نجرب حظنا. روحوا من الله التوفيق ان شاء الله. ما اعتقد هو موجود هنا بالضبط اخوان، بس هذا قريب، هذا قريب. ليش تدخل بحرب ما تخلص؟ عشان نبدا عليك. شنو البري؟ خطر الاستمرار الحرب وياه. حلو. ما أعرف شنو مغزى الولد، لكن ما أعرف. راح اكسرها، وقعت لك حبيبي. بدو لك الصح اليوم صح. نورني. ما نحتاج البيضة طبعا، احنا اساطير بالبيضة وبدون. شنو اخذ؟ يعني تقول اساطير. ما اشوف شي عكس اللي انا اتوقعه اللي احببت انه اشوفه. الله اخوان، خوش نقدر نجيب دروع، خوش نقدر نجيب دروع، لا بأس كذلك. Golden apple. اخوان هي اعتقد ان هي مخاطرة، لكن لا بأس. انا رايح فصل الانترنت، ما محسوب اخوان، ما محسوب. شنو الانترنت يفصل؟ اخذنا على حين غرة، اخذنا على حين غرة. لا مو مشكلة، ما انه هو فيديو تعريفي يستاهل ولا التعب، وانا وقعت وقعة اعتقد غبية كانت، لا بأس. شكرا لكم متابعة الفيديو للنهاية، اتمنى استمتعتوا بالفيديو واتمنى تستمتعون بالمحتوى اللي جاي. وكذلك اخوان ماكو اي مشكلة، اللي يريد يدخل يلعب ويانا لا بأس، نستضيفه بارتيات ونلعب. ومع السلامة.